السلام عليكم اخوتي خواتاتي. قبل ما نبداو الفيديو بغيت نطلب منكم واحد الطلب صغير، ولكن بالنسبة ليا كبير بزاف. إلى عجبك المحتوى وكتشوف فيه فائدة، دير like و subscribe في القناة، حيث الهدف ديالنا هو نوصلوا ل1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة باش نكملوا هاد الطريق مع بعضياتنا. القناة هذه ما تزادتش صدفة، تزادت من فكرة، من تعب، ومن رغبة حقيقية باش نقدم محتوى هادف، محتوى فيه معلومة، فيه وعي، وفيه احترام لعقلكم. كاين بزاف ديال القنوات كتجري غير ورا ترند، ولكن هنا بغينا نكونوا مختلفين، نبنيو محتوى يبقى حتى إلى داز عليه الوقت. نوصلوا ل1000 مشترك ماشي غير رقم، هو اعتراف بالمجهود، هو دفعة نفسية، هو رسالة كتقول راك في طريق صحيح، كمل. و4000 ساعة مشاهدة راه معناها أن الناس جلسات سمعات وفهمات، وهادشي كيخليني نزيد نطور المحتوى ونعطيكم أحسن ما عندي. إلا وصلتي لهنا في الفيديو راه أنت شخص مهم بالنسبة ليا. دير subscribe دابا، راه غير زر واحد ولكن كيدير فرق كبير في المسار ديال القناة. شارك الفيديو مع شي واحد كيهتم بهدي المواضيع، وخلي تعليق حتى ولو كلمة بسيطة بحال كمل أو معك. أنا ما كنواعدكمش بالكمال، ولكن كنواعدكم بالصدق وبأن المحتوى الجاي غادي يكون أحسن وأقوى. شكرا ليكم من القلب، وشكرا لكل واحد دعم القناة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله.